ازيكم عاملين ايه؟ بقالي يومين بيجيلي اتصالات كتير جدا بتستفسر برعب من اللي حصل ل حبيبة البنت اللي نطت من عربية اوبر. الحقيقة في كذا نقطة عايزة اقول لكم عليها. الجروح في الاول طبعا ربنا يشفيها يا رب ويطمن مامتها واهلها كلهم، ونقدر نسمع منها ايه اللي حصل. لكن بنظرة كده من منظور جنائي لما بنقرا الملفات النوع ده من القضايا، الخبطة اللي اتخبطتها حبيبة دخلتها في غيبوبة دي بتقول إنها فتحت الباب ونزلت من عربية مندفعة بسرعة رهيبة. السؤال: ايه اللي فزع البنت بهذا الشكل لانها يعني شبه تنتحر؟ افضل لها من انها تفضل في العربية دي. في كلام قالته اخت السواق حوالين انه لما قفل العربية الشبابيك علشان التكييف رش معطر عشان ريحة السجاير. دي رواية تورط الولد، ما تنقذوش لانها ما تدخلش على دماغ حد بربع جنيه. في بقى هنا مسؤولية شركة اوبر، لانه في كلام حوالين انه هو سوابق، معرفش مدى دقته، لكن الحقيقه لو ثبت ده تبقى شركه اوبر عندها مصيبه كبيره، انها ما بتراجعش ملفات الناس اللي بيشتغلوا معاها. وهنا انا عايزه من حضراتكم 3 حاجات. الحاجه الاولانيه: كل اللي يعرف لغه يكتب القصة بتاعت حبيبة ويبعتها على كل منصات اوبر ويبعتها لهم على الايميل بكل اللغات اللي تعرفوها. الحاجة التانية، نصيحتي للبنات انه لو حصل ده تتصرفي ازاي؟ اولا ان ما تتفزعيش، افتحي الشباك وصوتي، يعني دماغك بره حتى لو رشش معطر ولا اي بتاع مش هيجي حاجه، بس صوتي او افتحي الباب جامد. فهو لازم يقف، مش تنطي يا حبيبتي، افتحي الباب جامد هيقف، لانه ده معناه ان كل العربيات اللي حواليكي هتشوف ان في مشكله في العربيه دي. انا مش عايزاكم تخافوا لان الخوف بيوقف الدماغ، يعني طبعا بيخلينا ما بنعرفش نفكر كويس. فكل ما حاولنا اننا نركز ونتصرف هنتصرف بطريقة شوية تحافظ على حياتنا، مش اننا ننط بفزع بالشكل الرهيب ده. النقطة التانية ان حضراتكم معاكم اسلحة يا بنات تقدروا تستخدموها. يعني ده مثلا لو انت قاعدة ورا في سواق ورشتيه في عينه، لو انت حاسة انك مش مستريح هيختل توازنه والعربية هترقص منه، تتخبط ولا بتاع، بس بما انك قاعدة ورا انت مش هتتخبطي، انما هو اللي هيترزع. يعني ممكن يجيلك جروح اخف بكتير من انك تنطي من العربية. فوق البيعة، عارفين المفتاح اللي انتوا كلكم بتمشوا معاكم؟ استنوا اما اشوف المفاتيح بتاعتي فين اوريها لكم. ده ده سلاح ابيض يا حبايبي. يعني بدل ما حضرتك تتفزعي لدرجه انك ترمي نفسك في الشارع، دبيه في رقبته عادي جدا، هيتعور جامد وهيختل توازنه والعربيه هتتخبط. لكن انتي درجه تعرضك للخطر مش هيبقى بقدر الرميه في الشارع. في 1000 حاجه ممكن تتعمل. اهم حاجه اننا ما نخافش، ناخد نفس كده ونبقى يعني لازم كمان تبقي قويه في رفض اي تصرف بالكلام، اللي هو انت بتعمل ايه، اللي بتعمله ده غلط. يعني انشفوا في التعامل مع الاشكال دي لانها بتبقى جبانه. لكن اذا جد الجد وطلع بقى محشش ولا سوابق ولا اي عفريت ازرق، يبقى في الحاله دي عندنا 100 طريقه نتصرف بيها غير اننا نعرض حياتنا للخطر بهذا الشكل. ربنا يشفي حبيبه يا رب ونطمن عليها وتقول لنا ايه اللي حصل. والحقيقه شركه اوبر مسؤوله مسؤوليه كبيره، سواء طلع السواق سوابق او حتى ما طلعش، لان المفروض جزء من شغلهم انهم يعملوا تدريب السواقين بتوعهم او الكباتن اللي مشتركين معاهم على ازاي يتعاملوا مع العملاء. في حاجة اسمها كاستمر سيرفيس، عملوها ازاي، ايه نوع التدريبات اللي بيديها لهم. فسواء الشاب اللي رش حاجة في الرواية العبيطة دي كان عبيط او انه مش عبيط، لكن الحقيقة ده سلوك كمان خطر جدا.